Alors pour les dépenses publiques, النفقات العمومية. Donc ملي تنهضروا على les dépenses publiques تنهضروا على البيدجي ديال l'État, الميزانية ديال الدولة. Donc البيدجي هو document comptable. Donc s'exprime par l'intermédiaire de la loi de finances, يعني قانون المالية. Donc تعرفوا بأن chaque année الدولة في المغرب تتوجد قانون المالية. اش نقصدوا بقانون المالية؟ هو واحد القانون المنظم لكيفية تدبير النفقات، يعني لافيكتاسيون ديال لي غوسورس ديال المداخيل والنفقات، يعني المصاريف لي ديبونس ديال ليطا بوندو اون اني. مثلا القانون الماليه ديال 2021 راه تيتبريبارا من لو موا 6 ديال 2020 وتيتفوطا تيدوز في البرلمان في لو موا 10 يعني شهر 10، وإلا كان ديريكتيفيكاسيون تيتم في لو موا 12. داكور. دونك اكسبريم باغ لا لوا دو فينونس فوتي باغ لو بارلمون، يعني من بعد ما تتوجدوا الحكومه تيدوز في البرلمان باش يصوت عليه مجلس النواب والمجلس ديال المستشارين. دونك il exprime la nature الطبيعه لو مونطون دي لافيكتاسيون دي ريسورس اي دي شارج. دونك لي ريسورس هما لي غوسيت المداخل ديال الدوله، اي لي شارج هما لي ديبونس ديال الدوله، ولكن تونون كونت ليكيليبر ماكرو ايكونوميك. ليكيليبر ماكرو ايكونوميك بمعنى تونون كونت لا سيتياسيون ايكونوميك. دونك هذاك البيدجي ديال ليطا تنشوفوه على حساب لا بوليتيك بيدجيتير، واش بغينا ندير اون بوليتيك دو غولونس ولا اون بوليتيك دو ريغور، يعني واش نرفعوا من الوتيره ديال الاقتصاد ولا نحاولوا ليميتيو نيفيتيو البروبليم ديال لانفلاسيون. دونك بالنسبه لهاد لي شارج، دونك بالنسبه لي بريباري اي فوتي اكزيكوتي بار ان بيدجي، سيتادير اون ديتيرمين، يعني واش غادي نديروا واحد التسريع من الناحيه الاقتصاديه، يعني او نيفو لوبسيون ايكونوميك ولا لوبسيون سوسيال. واش هاد لا لوا د فينونس يعني عنده غيهتم بالشق الاجتماعي ولا غادي يهتم بالشق الاقتصادي. دونك بالنسبه للبيدجي قلنا بانه سو كومبوز دو دو زيليمون، فيها لي ديبونس وفيها لي غوسيت. لي ديبونس هما كاينين ثلاثه الانواع ديال لي ديبونس. كاين لي ديبونس دو فونكسيونمون اللي فيهم لي سالير ديال الموظفين د ليطا، وفيهم لا سيبفونسيون دي بري، يعني لا سيبفونسيون ديال لا كاس دو كومبونساسيون، صندوق المقاصه اللي تدعم دو برودوي هنا في المغرب، اللي تدعم الغاز ديال البوطان وتدعم لو بان الخبز لا فارين طوندغ يعني القمح الطري. داكوغ. لا كاس دو كومبونساسيون بليس لي ديبونس دو فونكسيونمون يعني ديال الاجور ديال الموظفين اكسيتيرا. كاين ايغالمون لي ديبونس de l'intérêt de la dette، يعني المنافقات ديال الديون، يعني لي زومبران اللي تتاخذ الدوله، سواء لي زومبران انتيريور يعني لي ديت بوبليك يعني الديون الداخليه ولا الديون الخارجيه. كاين ايغالمون لي ديبونس دانفيستيسمون، نفقات الاستثمار. دونك الدوله ملي تتبغي دير استثمارات راه تتخص لهم واحد الميزانيه. تقريبا لي ديبونس دانفيستيسمون يل ريبريزونط 23% ديال لي ديبونس اون جينيرال. ايغالمون عندنا لي غوسيت فيهم ثلاثه الانواع. كاين لي غوسيت فيسكال المداخل الجبائيه اللي فيهم لا تي في لا تاكس سور لا فالور اجوتي، لامبو سور لو ريفوني، لامبو سور لو سوسيتي، لو دروا دو دوان اكسيتيرا. وعندنا ايغالمون لي غوسيت نون فيسكال. لي غوسيت نون فيسكال بحال لي غوسيت دو مونوبول. المونوبول هو الاحتكار. دونك الشركات اللي تيكونوا الشركه الوحيده في المغرب بحال مثلا كوزيمار راه تتخلص واحد الضريبه اضافيه بويسكو عندها الاحتكار، هي الوحيده اللي تنتج لنا لو سكر. كاين ايغالمون لي غوسيت دونبران، بويسكو الدوله راه تعطي دي كريدي ايغالمون تيدخلوا في لي غوسيت دونبران. دونك بالنسبه كومون كالكولي لو سولد بيدجيتير، لو سولد بيدجيتير هو لا ديفيرونس انتر لي غوسيت موا لي ديبونس. الا عطاتنا موجبه تنقولوا عندنا واحد لو سولد اكسيدونتير يعني عندنا فائض، واذا كان عندنا موان تنقولوا عندنا ان ديفيسيت يعني خصاص ولا نقص. داكور. دونك ملي تنهضروا على ولكن او ماروك راه توجور تيكون عندنا واحد الديفيسيت بوبليك، بمعنى عندنا النفقات يعني لي ديبونس سوبيريور او غوسيت.